هل النسيان أمر طبيعي؟ ما الذي يغذي الدماغ فعلياً؟ وما الذي يمكن أن يدعمه في مواجهة هذا الاستنزاف الصامت؟ في لحظة عابرة تنسى اسم شخص تعرفه جيداً، تتوقف، تحاول، لكن الاسم لا يأتي. تقول لنفسك: عادي، هذا بسبب العمر. لكن ماذا لو لم يكن الأمر طبيعياً كما تعتقد؟ ماذا لو كان هذا النسيان ليس فقداناً للذاكرة، بل إشارة هادئة من دماغك أنه لا يحصل على ما يحتاجه؟ الغريب أن بعض حالات النسيان بعد 40 لا تبدأ من الدماغ أصلاً، بل من شيء تأكله كل يوم أو تفتقده دون أن تشعر. الأخطر أنك قد تتجاهل هذه الإشارة لسنوات حتى تتحول من نسيان بسيط إلى مشكلة حقيقية. السؤال هنا ليس لماذا تنسى، بل هل هذا النسيان طبيعي فعلاً؟ أم أن دماغك يحاول أن يخبرك بشيء لم تنتبه له بعد؟ النسيان متى يكون طبيعي؟ تدخل إلى الغرفة ثم تتوقف، تنظر حولك وكأنك تبحث عن شيء لكنك لا تعرف ما هو. تضحك قليلاً وتقول: نسيت، عادي. وغالباً يكون فعلاً عادي، لأن الدماغ ليس آلة تخزين مثالية. هو لا يحتفظ بكل شيء، بل يختار، يرتب ويتجاهل. النسيان الطبيعي يحدث عندما يكون الانتباه ضعيفاً من البداية، عندما تسمع المعلومة دون تركيز، أو تفعل عدة أشياء في نفس الوقت، فالدماغ ببساطة لم يسجلها بشكل جيد. وهنا النقطة المهمة: أنت لم تنس فعلياً، أنت لم تنتبه من الأساس. النوع الطبيعي من النسيان يكون خفيفاً متقطعاً، وتستطيع تذكر المعلومة لاحقاً إذا هدأت أو ركزت قليلاً. أما إذا بدأ النسيان يتكرر بشكل مزعج، أو أصبحت المعلومات تختفي حتى مع التركيز، فهنا يبدأ الخط الفاصل الذي لا ينتبه له كثيرون. الفرق دقيق لكنه مهم بين دماغ مشغول ودماغ متعب. وهذا يقودنا للسؤال الأهم: إذا لم تكن المشكلة في الذاكرة نفسها، فأين تبدأ القصة فعلاً؟ هل الخلل في التذكر، أم في طريقة عمل الدماغ من الأساس؟ الدماغ بعد 40 هل يتغير فعلاً؟ تلاحظ شيئاً غريباً: المعلومة ما زالت في ذهنك، لكن الوصول إليها أصبح أبطأ. كأن الاسم موجود على طرف لسانك، لكن يحتاج وقتاً أطول ليظهر. وهنا يبدأ القلق: هل هذا ضعف في الذاكرة، أم أن الدماغ بدأ يفقد قدرته؟ الحقيقة الهادئة مختلفة قليلاً. الدماغ لا يتوقف عن العمل ولا يتدهور فجأة كما يظن البعض. ما يحدث في الغالب هو تغير في طريقة المعالجة، وليس في القدرة نفسها. تصبح الروابط أعمق، لكن الوصول إليها أبطأ. التفكير أكثر تحليلاً، لكنه أقل سرعة. كأن الدماغ لم يعد يعتمد على السرعة، بل على الفهم والتجربة. لهذا أنت لا تنسى لأنك فقدت المعلومة، بل لأن الطريق إليها لم يعد مباشراً كما كان. لكن هنا المفارقة: إذا كان هذا التباطؤ طبيعياً، لماذا يشعر البعض أن النسيان يزداد بشكل مزعج؟ لماذا أحياناً لا تعود المشكلة فقط في السرعة، بل في ضياع المعلومة نفسها؟ هنا تبدأ الصورة تتغير، لأن ما نعتقد أنه ضعف ذاكرة قد لا يكون متعلقاً بالذاكرة أصلاً، بل بشيء يحدث قبلها في لحظة دخول المعلومة إلى الدماغ. وهذا يقودنا للسؤال الأهم: هل المشكلة في التذكر، أم في الانتباه منذ البداية؟ نقص التركيز السبب الحقيقي للنسيان. تجلس مع شخص يحدثك بشيء مهم، تهز رأسك، تتابع وربما ترد، لكن بعد دقائق تسأل نفسك: ماذا قال قبل قليل؟ تظن أنك نسيت، لكن الحقيقة الهادئة أنك لم تسمع فعلا. الدماغ لا يخزن ما لا ينتبه له، والانتباه ليس مجرد سماع، بل حضور كامل للحظة. عندما يكون ذهنك مشتتا بين هاتف، فكرة، قلق ومهمة أخرى، فأنت تعطي المعلومة نصف فرصة فقط، فتدخل بشكل مشوش وتخرج بسهولة.
وهنا يحدث الوهم. تعتقد أنك تعاني من ضعف في الذاكرة، بينما المشكلة بدأت قبل الذاكرة في بوابة الدخول نفسها. الانتباه هو الخطوة الأولى للتذكر. إذا لم تسجل المعلومة بوضوح فلن تجدها لاحقاً مهما حاولت. لهذا كثير من حالات النسيان اليومي ليست فقداناً للذاكرة، بل فقداناً للحضور. لكن السؤال الأعمق: لماذا أصبح التركيز أصعب؟ لماذا أصبح العقل ينتقل بسرعة من فكرة إلى أخرى، ومن شاشة إلى أخرى، وكأنه لا يستطيع البقاء في مكان واحد؟ هنا تبدأ القصة تأخذ اتجاهاً مختلفاً، لأن التشتت ليس دائماً بسبب كثرة المهام فقط، بل قد يكون له جذور أعمق مرتبطة بما يحدث داخل الجسم نفسه. وهذا يقودنا لشيء غير متوقع. هل يمكن أن يكون ما تأكله يومياً هو ما بيسرق تركيزك بصمت؟ السكر والدماغ علاقة مخفية. تتناول شيئاً حلواً، تشعر بنشاط سريع، تركيز مؤقت، وكأن ذهنك أصبح أخف. لكن بعد فترة قصيرة يحدث العكس: ثقل في التفكير، تشتت، وصعوبة في استرجاع أبسط الأمور. تظن أن المشكلة في التعب، لكن ما يحدث أعمق من ذلك. الدماغ يعتمد بشكل أساسي على الجلوكوز كمصدر طاقة، لكن ليس بكميات عشوائية ولا بارتفاعات مفاجئة. عندما يرتفع السكر بسرعة، يحصل الدماغ على دفعة طاقة غير مستقرة، ثم يتبعها هبوط سريع، وهنا يبدأ الضباب. ومع التكرار يصبح الجسم أقل استجابة للإنسولين، وهي الحالة التي تعرف بمقاومة الإنسولين. وهنا المفارقة: السكر موجود في الدم، لكن الخلايا، بما فيها خلايا الدماغ، لا تستفيد منه بشكل جيد. النتيجة: طاقة غير كافية رغم توفرها، وتركيز متذبذب رغم أنك أكلت. وهذا التذبذب لا يؤثر فقط على النشاط، بل يمتد إلى الذاكرة نفسها. تصبح عملية التركيز أضعف، وتسجيل المعلومات أقل دقة، واسترجاعها أكثر صعوبة. لكن السؤال الأهم: إذا كان السبب أحياناً في طريقة تعامل الجسم مع الطاقة، فهل يمكن أن يكون الحل بسيطاً أكثر مما نتوقع؟ هل يمكن أن يكون هناك عنصر صغير نقصه فقط كفيل بأن يؤثر على الذاكرة بشكل واضح؟ وهنا نصل إلى نقطة لا ينتبه لها كثيرون. فيتامين بسيط، لكنه قد يغير الصورة بالكامل. فيتامين B12، الفيتامين المنسي. تتناول طعامك بشكل طبيعي، لا تشعر بنقص واضح ولا ألم مباشر، لكن هناك شيء يتغير بهدوء: تركيز أقل، تعب غير مبرر، ونسيان يتكرر دون سبب واضح. قد لا يخطر في بالك أن السبب ليس في الذاكرة نفسها، بل في عنصر صغير لا يرى: فيتامين B12. هذا الفيتامين يلعب دوراً أساسياً في صحة الأعصاب وفي تكوين المادة التي تحمي الخلايا العصبية. بمعنى أبسط، هو جزء من البنية التحتية للدماغ. عندما ينخفض مستواه، لا ينهار الدماغ فجأة، بل تبدأ الإشارات بالتباطؤ. تضعف جودة التواصل بين الخلايا، تصبح المعلومة أبطأ في الانتقال، وأقل وضوحاً عند الاسترجاع. وهنا يظهر النسيان، ليس كفقدان مفاجئ، بل كتشويش مستمر. الأخطر أن هذا النقص قد يحدث دون أعراض قوية في البداية، فيفسر على أنه إرهاق أو ضغط أو مجرد شرود عابر. لكن الحقيقة أعمق. أحياناً المشكلة ليست في كمية المعلومات، بل في الأسلاك التي تنقلها داخل الدماغ. وهذا يقودنا لسؤال مختلف تماماً: إذا كانت الإشارات العصبية تعتمد على عناصر داخل الجسم، فمتى يتم ترتيب هذه الإشارات أصلاً؟ متى يعيد الدماغ تنظيم ما تعلمناه ويحوله إلى ذاكرة مستقرة؟ الإجابة: لا تحدث أثناء العمل، بل في لحظة يظنها كثيرون غير مهمة، لحظة نغلق فيها أعيننا. النوم، المصنع اللي يعيد ترتيب الذاكرة. تنهي يومك معلومات كثيرة، مواقف، كلمات، تفاصيل مرت بسرعة. تظن أن كل شيء انتهى بمجرد أن تضع رأسك على الوسادة، لكن الحقيقة تبدأ هناك. أثناء النوم لا يتوقف الدماغ،
بل يبدأ أهم عمل لا تراه. يعيد ترتيب ما حدث خلال اليوم، ينقل المعلومات من الذاكرة المؤقتة إلى ذاكرة أعمق، كأنه يختار ما يحفظ وما يحذف. هذه العملية هي التي تجعل بعض اللحظات تبقى وأخرى تختفي دون أن نشعر. عندما يكون النوم عميقاً ومنتظماً، تثبت الذكريات بشكل أفضل، وتصبح استعادتها أسهل في اليوم التالي. لكن عندما يتقطع النوم أو يكون سطحياً، تتوقف هذه العملية في منتصفها. تستيقظ وكأن شيئاً لم يكتمل، معلومات غير مرتبة، ذكريات غير واضحة، وشعور بأن ذهنك مزدحم دون سبب. وهنا يظهر النسيان، ليس لأنك لم تتعلم، بل لأن دماغك لم يحصل على الفرصة ليحفظ ما تعلمته. لكن السؤال الأعمق: لماذا لا يكون النوم عميقاً كما يجب؟ لماذا نستيقظ أحياناً متعبين أكثر مما كنا قبل النوم؟ هنا تبدأ طبقة أخرى من القصة، لأن المشكلة ليست دائماً في النوم نفسه، بل فيما يحدث داخل الجسم طوال اليوم، ويستمر أثره حتى ونحن نائمون. وهذا يقودنا إلى عدو هادئ نعيشه يومياً دون أن نراه بوضوح: التوتر المزمن، العدو الصامت للدماغ. يبدو كل شيء طبيعياً من الخارج، تنجز مهامك، تتحدث، تتابع يومك، لكن في الداخل هناك شد مستمر لا يتوقف، تفكير زائد، قلق خفيف، توتر لا يهدأ تماماً. هذا النوع من التوتر لا يلفت الانتباه، لأنه لا يأتي كصدمة واضحة، بل كخلفية دائمة تعيش معها وتعتادها. لكن الدماغ لا يعتاد. مع التوتر المزمن يرتفع هرمون يسمى الكورتيزول. وظيفته الأساسية هي مساعدتك على التعامل مع الضغط. لكن عندما يبقى مرتفعاً لفترات طويلة، يبدأ التأثير العكسي. يصبح التركيز أصعب والذاكرة أقل دقة، وكأن الدماغ يعمل في وضع الطوارئ طوال الوقت. في هذه الحالة لا يهتم الدماغ بتخزين التفاصيل، بل يركز على النجاة فقط. ولهذا قد تمر عليك مواقف كاملة دون أن تسجل بشكل حقيقي. النسيان هنا ليس ضعفاً، بل نتيجة مباشرة لحالة مستمرة من الاستنزاف. الأخطر أن هذا التوتر لا يؤثر فقط على التفكير، بل يمتد إلى النوم وإلى الطاقة وحتى إلى كيمياء الدماغ نفسها. وهنا نصل إلى نقطة مهمة: إذا كان الدماغ يعمل تحت ضغط دائم، فهو لا يحتاج فقط إلى الراحة، بل إلى وقود يساعده على التعافي. فما الذي يغذي الدماغ فعلياً؟ وما الذي يمكن أن يدعمه في مواجهة هذا الاستنزاف الصامت؟ هنا نقترب من عنصر أساسي غالباً ما يتم تجاهله، رغم أنه جزء من كل خلية في دماغك: الدهون الصحية، وقود الدماغ الحقيقي. تتخيل أن الطاقة تأتي فقط من السكر، وأن الدهون شيء يجب تقليله دائماً؟ لكن الدماغ له رأي مختلف. جزء كبير من تركيب الدماغ نفسه يتكون من الدهون. ليست أي دهون، بل دهون محددة تدخل في بناء الخلايا العصبية وتحافظ على مرونة الإشارات بينها. عندما يحصل الدماغ على هذه الدهون الصحية، تكون الإشارات أسرع، أوضح، وأكثر استقراراً. يصبح التفكير أكثر سلاسة، والتركيز أقل تشتتاً. لكن عندما يكون هناك نقص، لا يتوقف الدماغ، بل يعمل بجودة أقل، كأن الإشارة تمر لكن بتشويش. المعلومة تصل، لكن دون وضوح كاف لتحفظ جيداً. وهنا يظهر النسيان مرة أخرى، ليس كخلل مباشر، بل كنتيجة لنقص في الوقود المناسب. الأمر لا يتعلق بكمية الطعام، بل بنوعيته. ما تبنيه يومياً داخل جسمك ينعكس مباشرة على طريقة عمل دماغك. لكن المفاجأة أن التغذية لا تبدأ ولا تنتهي فيما تأكله فقط. هناك نظام كامل داخل جسمك يقرر كيف تمتص هذه العناصر، وكيف تصل إلى الدماغ أو لا تصل. نظام لا تراه، لكنه يؤثر على كل شيء، من المزاج إلى الذاكرة.
وهذا يقودنا إلى سؤال غير متوقع: هل يمكن أن يكون مفتاح صفاء ذهنك في مكان بعيد تماماً عن دماغك؟ الأمعاء والذاكرة علاقة غير متوقعة. قد يبدو الأمر غريباً، لكن ما يحدث في أمعائك قد ينعكس مباشرة على طريقة تفكيرك. داخل جهازك الهضمي تعيش تريليونات من البكتيريا، ليست ضارة كما يعتقد البعض، بل جزء أساسي من توازن الجسم. هذا العالم الصغير لا يهتم فقط بالهضم، بل يشارك في إنتاج مواد كيميائية تؤثر على الدماغ بشكل مباشر. بعض هذه المواد ترتبط بالمزاج، وبعضها الآخر يؤثر على التركيز والذاكرة. عندما يكون هذا التوازن صحياً، تكون الإشارات بين الأمعاء والدماغ أكثر استقراراً، ويعمل الجهاز العصبي بهدوء وتناسق. لكن عندما يختل هذا التوازن بسبب نمط غذائي غير متوازن أو ضغط مستمر، تبدأ الإشارات بالتشوش. قد تشعر بضباب ذهني، تشتت غير مبرر، وصعوبة في تذكر التفاصيل. وهنا المفارقة: المشكلة لا تبدأ في الدماغ، بل في بيئة داخلية لا نراها. تأثيرها صامت لكنه عميق، وهذا يفسر لماذا أحياناً محاولات تحسين التركيز لا تنجح، لأننا نبحث في المكان الخطأ. لكن وسط كل هذا يبقى السؤال الأهم: كيف نعرف أن ما نمر به طبيعي؟ ومتى يكون هذا النسيان أكثر من مجرد إشارة عابرة؟ متى يجب أن نتوقف ونأخذ الأمر بجدية أكبر؟ هنا نصل إلى النقطة التي يتهرب منها الكثيرون: الفرق بين الطبيعي والإنذار المبكر. متى يجب أن نقلق؟ تنسى اسماً ثم تتذكره لاحقاً. تضيع فكرة ثم تعود فجأة. هذا غالباً طبيعي، لكن هناك لحظة مختلفة، لحظة لا يكون فيها النسيان عابراً بل متكرراً وثقيلاً. عندما تبدأ المواقف البسيطة بالتراكم، عندما تنسى أشياء قريبة جداً حدثت قبل قليل، أو تعيد نفس السؤال أكثر من مرة دون أن تنتبه. هنا يجب أن تتوقف، ليس بدافع الخوف بل بدافع الفهم. الفرق ليس في حدوث النسيان بل في نمطه. النسيان الطبيعي متباعد، خفيف، ويمكن استرجاعه. أما عندما يصبح متكرراً يؤثر على تفاصيل يومك أو يلفت انتباه من حولك، فهنا لم يعد مجرد صدفة. وقد لا يكون السبب واحداً، قد يكون تراكم عوامل: نوم غير كاف، توتر مستمر، نقص عناصر مهمة، أو حتى إشارات مبكرة تحتاج إلى تقييم. الفكرة ليست أن نقلق من كل نسيان، بل أن نفهم متى يستحق الانتباه، لأن الدماغ لا يصرخ، هو يهمس فقط. وكل ما مر معنا في هذا الفيديو لم يكن مجرد معلومات متفرقة، بل إشارات صغيرة ترسم صورة واحدة. السؤال الآن ليس هل تنسى، بل ماذا يحاول دماغك أن يقول لك من خلال هذا النسيان؟ وربما أهم خطوة ليست أن تبحث عن إجابة سريعة، بل أن تبدأ بملاحظة التفاصيل التي كنت تتجاهلها طوال الوقت. نصائح حلمية. ربما لم يكن النسيان هو المشكلة، بل الرسالة التي لم نقرأها جيداً. كل ما مر معنا يشير إلى شيء واحد: الذاكرة لا تعمل وحدها، هي نتيجة نمط حياة كامل يتكرر كل يوم. والخبر الجيد أن كثيراً مما يؤثر على ذاكرتك يمكن تعديله ببساطة. ابدأ بالنوم، ليس فقط عدد الساعات بل جودتها، لأن الدماغ يحتاج وقتاً حقيقياً ليعيد ترتيب نفسه. انتبه لما تأكله، حافظ على استقرار السكر، وابتعد عن التقلبات الحادة، وأضف مصادر للدهون الصحية التي تدعم الخلايا العصبية. لا تتجاهل الفيتامينات المهمة، خصوصاً تلك المرتبطة بصحة الأعصاب، لأن نقصها قد يكون صامتاً لكنه مؤثر. خفف التوتر حتى لو بخطوات صغيرة.
لحظات هدوء، تنفس عميق، أو حتى تقليل المشتتات اليومية قد تحدث فرقاً أكبر مما تتوقع. وأخيراً، درب انتباهك، لأن التركيز هو البوابة الأولى لكل ذكرى. ما لا تنتبه له لن تتذكره لاحقاً. الفكرة ليست أن تصل إلى ذاكرة مثالية، بل أن تعطي دماغك البيئة التي يحتاجها ليعمل بأفضل شكل ممكن. لأن النسيان أحياناً ليس ضعفاً، بل نتيجة طبيعية لأسلوب حياة لم يصمم لراحة الدماغ. والسؤال الذي يبقى معك بعد هذا الفيديو: هل ما تفعله يومياً يساعد ذاكرتك؟ أم يستهلكها بصمت دون أن تنتبه؟ تنويه طبي: هذا المحتوى لأغراض التوعية العامة فقط، ولا يعد تشخيصاً أو بديلاً عن استشارة طبية متخصصة. إذا كنت تعاني من نسيان متكرر أو أعراض مقلقة، ينصح بمراجعة طبيب مختص لإجراء التقييم المناسب. وإذا وجدت هذا المحتوى مفيداً، اشترك في القناة وفعل الجرس، لأن كل فيديو هنا قد يغير طريقة فهمك لصحتك أكثر مما تتوقع.